من اكبر انتصارات الحياة هو تنتصري على نسختك القديمة اللي اغلب المعتقدات اللي فيها ماشي ديالك، ديال المجتمع والمدرسة والوالدين. الانتصار الحقيقي هو ملي كتبداي تحري من هاد البرمجة الاجتماعية وكتبداي تكوني مبادئ خاصة بك، بحيث كتولي ذاتك بحال مملكة كتحكميها بالشروط ديالك انت. وهذا الشيء كيبغي خدمة، حيت النسخة القديمة واخا تكون سامة راه كتعطيك الشعور بالامان، يعني منطقة الراحة ديالك. المفتاح ديال تخرجي من هذه النسخة القديمة السامة هو ملي كتبداي توعي باللي افعالك ما بقاتش عاجبك وكتحسي باللي باغا تغيير. وهنا غنبداو الخدمة ديال النسخة الجديدة اللي كتكون اكثر وعي وواقعيه ومتصالحه مع راسها، ماشي مثاليه وما كتغلطش، بالعكس كتولي كترسم حدود بلا تأنيب الضمير، عندها راسها من الاولويات عاد كيجيو الاخرين. نسخه مصدر الثقة ديالها هو راسها، ما محتاجاش قبول الاخرين باش تحس باللي هي مزيانه. نسخه عندها انتقائية في الناس اللي يكونوا في حياتها، ماشي غير كتعمر الفراغات ديالها. نسخه شجاعة كتدافع على راسها وراضيه عليه.